حبيت ندير لكم حاجة تحمروا بها وجهكم، que ce soit لضيافكم ولا لمناسباتكم، وحتى مع فنجان قهوه. شوفوا لي هاد ال mini cake à la fraise. للوصفه ديالنا نحتاجو زوج حبات بيض، نص كاس سكر، نص كاس زيت، نص كاس حليب، ونص كاس عصير اللي يكون من اختياركم. انا هنا استعملت عصير ال mangue وزدت لهم un pot تاع ياغورت ذوق الفراوله. هنا نطم الخليط تاعي بكاس ونص تاع فرينه وكيس خميره كيميائيه. نخلط الخليط تاعي مليح حتى يتجانسوا المكونات. ناخذ قوالب فرديين يكونوا دهناهم بالزبده ورشيناهم بالفرينه، نعمروهم مقدار زوج مغارف تاع الخليط. في فرن مسخن على 180 درجه نحطوا les mini cakes تاعنا يطيبوا. شوفوا لي داك الزين. هنا كتزيين راح نعمروهم بمربى الفراوله اللي وجدناه كيف كيف، برك هنا اللي خففناه بشوية تاع ما. ديكور هنايا ديكوريتو بالفراوله، نزيد نقطعوه كما هو موضح عندنا في الفيديو، نزيدو نديرو لهم دهنه تاع ال nappage، وبصحتكم احلى تحلية ولا مرافق للعصائر ديالكم. انا الصراحة كي نحب نحمر وجهي مع ضيافي ندير لهم هاد les mini cakes. هذه كانت الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله حتعجبكم، جربوها اكيد راح تعتمدوها. سلام.